مرحبا. في فيديو اليوم سأتشارك معكم وصفة لتبييض اليدين والتخلص من السواد على اليدين. سنحتاج فيها حبة بطاطس نقوم بتقشيرها جيدا، ثم نقطعها إلى أجزاء صغيرة. أو يمكنكم بشرها حتى تطهى بسرعة. يجب أن تكون الأجزاء صغيرة ورقيقة كما ذكرت. نضع البطاطس في كسرولة، ثم أضيف ملعقة صغيرة من دقيق الأرز، ثم سأضيف الماء. نضع الكل على النار حتى يطهى جيدا وتنضج البطاطس. يجب أن نترك الكل على النار حتى ينقص الماء تماما وتطهى البطاطس والأرز جيدا. بعد رفعه من على النار نضعه في وعاء. سأضع نصف الكمية منه، ثم أقوم بهرس البطاطس بواسطة شوكة لنحصل على ما يشبه العجين. بعد هرس البطاطس ستلاحظون أن قوام هذا الخليط قد صار أثقل مما كان عليه. تأكدوا جيدا من هرس البطاطس لنحصل على قوام رطب. ثم سأضيف الحليب لهذا الخليط. سنضيف مقدار ملعقتين من الحليب ونخلط جيدا، ثم نأخذ من هذا الخليط ونضعه على اليدين. هذا الخليط رائع جدا، بحيث البطاطس تحتوي على النشاء الذي يعمل على تبييض البشرة. كذلك الأرز يبيض البشرة بطريقة مذهلة. إذا نضع الخلطة بشكل متساوي على البشرة، ثم نقوم بعمل حركات دائرية لمدة 5 دقائق بهذا الشكل بواسطة الخلطة، مع التركيز على هذه الأماكن التي تكون مسودة. يعني كما ترون الخلطة يمكنكم عملها على الأرجل أيضا، وعلى بشرة الوجه، على الأكواع وعلى الركب. يعني حبة بطاطس واحدة ستساعدكم كثيرا في تبييض عدة أماكن من جسمكم. كما ذكرت 5 دقائق ونترك الخلطة حتى تجف. وقبل إزالة الوصفة ستكون مطاطية، قوموا أيضا بفركها مرة أخرى لإزالة أي خلايا ميتة عالقة بالبشرة. إذن قوموا بذلك بحركات دائرية لتتخلصوا من الجلد الميت، وأيضا الخلطة تتغلغل للجلد لتبييضه. إذن بهذا الشكل. هي طبعا لن تكون هكذا، أنتم اتركوها لتجف تماما، وبعد ذلك قوموا بشطف يديكم بالماء البارد. وها هي يدي بعد أن قمت بغسلها. هي رائعة جدا، تبيض بطريقة مذهلة. الباقي من الخلطة يمكنكم الاحتفاظ به في المبرد لمعاودة استعماله. استمروا عليها لمدة أسبوع وستحصلون على نتيجة أكثر مذهلة. الوصفة فعالة جدا ونتائجها من الاستعمال الأول. أتمنى أن تفيدكم الوصفة. كل من جربها يترك تعليق أسفل الفيديو ويترك اسم البلد الذي ينتمي إليه.
شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.